تعالى هنا، انت حولت التلفزيون، اياك تحول التلفزيون من غير ما تقول لي. التلفزيون ده ما تحولش الريموت كده من غير ما اكون انا واقفه. من غير ليه؟ ما تقوليش ليه من غير ليه. اللي انا اقوله يمشي وخلاص. انا عارفه ايه اللي تتفرج عليه وايه اللي ما تتفرجش. قلت ما تسالش ليه. ايه ده يا ماما؟ فين المعيار؟ المعيار ضروري جدا جدا وانا بربي ابني. مهم جدا وانا بربي ابني اديله المفتاح اللي بناء عليه حددت ده صح ولا غلط. لازم اقول له المعيار. ما ينفعش ابدا اقول له ما تحولش التلفزيون من غير ما اقول له ان التلفزيون قد يعرض مشاهد مش مفروض ان انت تشوفها، زي مشاهد العنف او اللي فيها دم او ضرب، او حتى مشاهد اللي فيها حاجات مش مؤدبه. وكل ده انا احب ان انا اشيله عنك. يعني انا دوري ان انا اشيل المحتوى ده عنك عشان ما يأذيش عقلك ونفسيتك. ايه ده؟ اقول لابني الكلام ده من سن 3 4 سنين؟ ايوه، لازم ادي لابني المعيار. لما امنع عنه حاجه اقول له ايه هي وجهه نظري في المنع ده، وايه هي اللي بناء عليه اخترت ان الحاجه دي مقبوله او مش مقبوله. زي مثلا لما ابني يسمع مهرجانات مثلا وفيها كلام غير لائق، لازم اعرفه ان زي ما في اغاني فيها كلام كويس، في اغاني كمان فيها الفاظ مش كويسه او كلام فيه ايحاءات مش كويسه. وعشان كده انا منعتك تتفرج على كذا او منعتك تسمع كذا. فلازم يبقى معاه المعيار، لان انا مش دوري ان انا اقول لا كاني حكم في ماتش. انا دوري كمان ان انا اوضح له ايه اللي بناء عليه هو نفسه يقدر يحدد هي لا ولا لو هو لوحده. وهو ده اللي بيبني عند ولادنا الوازع الداخلي والضمير، مش بس الرقابه الخارجيه اللي بتقول له او لا.